تحاول مرة تانية تتخلص من رشيد، بس تدخل إيما بينقذ رشيد وشوتاف. أنا بعد إحساسها بالإهانة من اسكندر بتتركه. السلطان عم يحاول يقنع نفسه واللي حواليه بأنه دينيس بريئة. السلطان معجب بمنيفا وبيحاول بالقوة يخليها بالقصر، بس هي مع آنا وماريسا بيقدروا يهربوا برات القصر. أولغا ما بتقدر تهرب من كرم الضيافة التركية. أكيم عم يدور على طريقة لحتى يرجع المجوهرات، بس أنو شورفان عطاهن لفيودور. بعد عني، مين سمح لك تمد ايدك علي؟ كيف بتتجرأوا تعاملوني بهالطريقة؟ هاد كرم الضيافة التركي تبعكم؟ أنا مواطنة من الإمبراطورية الروسية، كيف بتجيبني لعندك مثل العبدة؟ سلطان سليم اسمعني، أنا جاوبتك على طلبك من المرة الماضية وقلت لك ما رح أتزوج ابنك. أنا مرة حرة بقراري، وما بسمح لحضرتك إنك تجبرني وافق على طلبك. شو؟ لكن إذا هيك أنا ما رح أتزوجه. فيكن تحبسوني. على راحتك. على فكرة كنتي رح تصيري أحسن زوجة إله. خدع الحرم لك. شو عم تقول؟ لا، لا تقربوا علي، بعدوا عني، ما بدي أروح لهنيك. بابا سمعت إنه هانا هربت، طلعت من القصر هي وماريسا ومنيفا. كيف؟ هربوا ثلاثتهم؟ كيف سمحتوا له؟ مولاي السلطان، أنا بعرف إنه ممنوع، بس كان معهم الخاتم اللي بيسمح لحامله يفوت ويطلع من القصر أيمت ما بده. ما بدي أسمع أي مبررات، بتروحوا فوراً وراهن وبتجيبوهن لعندي. اتركهم على راحتهم خلاص. منيح اللي هن راحوا. إيه اسكندر، تعا معي، في إلك عندي مفاجأة. بابا أنت شو عم تحكي هلأ وقت المفاجآت؟ هلا بتشوف المفاجأة رح تعجبك. اسمع منيح شو رح أقول، ما في داعي تروح ورا حدا يا شريف باشا. فهمت قصدي؟ بتوقع يا ابني إنك صرت تفهم ليش بدي إياك تتزوج مرة ما تعمل لك هيك مفاجآت؟ بس هلأ أنا قررت إني ما أتزوج. شو هالحركات اللي ما بتليق لا بعمرك ولا بمكانتك؟ لازم تفهم إنك سلطان ابن سلطان، ولازم تسخر حالك لخدمة بلدك وشعبك. أنت مجبور تعمل هيك كرمال الإمبراطورية، لا تنسى. شايفة قديش مغرورة وشايفة حالها؟ شو ما عجبك؟ هلأ هي المفاجأة تبعك؟ إيه؟ شو ما عجبتك؟ بلا، بس هي ما قبلت تصير مرتي. لازم تعرف إنه النسوان الروس بيغيروا رأيهم على حسب مصالحهم. بهي معك حق. هي ذكية، احكي معها، متأكد إنها رح تقبل. هلأ بدك يعني حاكيها؟ شو بيمنعك؟ فيني أقعد أنا وياها لحالنا؟ شي أكيد يا ابني، هذا الحرم لك تبعك، فيك تعمل معها كل شي بيخطر ببالك.
السلطان ما رح يقدر يباعد عيونه عن هالجمال. ما بيهمني، ما بدي اسمع كلمة عن هالموضوع. مثل ما بدك يا خانم، لكان اسمحي لنا نوصلك على جناحك. ايه وصليني. وبعدين مع هالحالة يا ربي. اسكندر، فهمني شو عم يصير. أنا أعطيتهم جوابي إنه ما بدي أتزوجك، ما حدا عم يرد علي، روح واحكي معهم. أنت بيسمعوا منك. بيسمعوا مني؟ إيه أكيد. أولغا اسمعيني، على فكرة أنت مرة ذكية وحلوة، وبيلبق تكوني مرته للسلطان. بس أنا ما بدي أكون مرته للسلطان. للأسف بهذا القصر ما حدا بيقدر يعمل الشي اللي بده إياه، وحتى أنا ما بقدر أعمل هالشي. استنى لحظة اسكندر، أنت مستوعب الشي اللي عم تقوله؟ أنت وافقت إنك تتزوجني؟ طيب شو مشان الحب اللي بقلبك لأنا؟ بعدين نسيت إنه أنا مخطوبة؟ لو إنك عن جد كنتي مخطوبة لحدا ما كنتي قبلتي تيجي معي على تركيا مشان تعيشي حياتك. وأنا بدي حاول انساها بأسرع وقت، لأنه حبها ما جاب لي غير الهم والوجع. شو صار لك؟ أنت جنيت شي؟ اسكندر، ليش ما بدك تفهم إنه زواج بدون حب ما بيصير؟ مزبوط، بس هالحكي للناس العادية، وبظن أنا وياكي وضعنا مختلف شوي. فهميني، أنا لازم أتزوجك لأنه هذا واجبي، وأنا وياكي بنقدر نغير هالبلد لتصير أحسن. عم تمزح صح؟ شايفتيني عم أمزح شي؟ ما بصدق، هاد حكي فاضي ماله معنى. أنا كون مرت السلطان؟ شو عم تحكي أنت؟ هاد كابوس عم تفهم علي؟ ليش ما عم تستوعب إني مو حابة أكون هيك؟ اللي حاببتيه. وتقعدي تبكي لحالك على الشباك وانت ناطرة ضابط الشرطة ليتذكر يعمل لك زيارة؟ أنت ما دخلك، ويا ريت ما تحكي بموضوع ما بتعرف عنه أي شيء. أنا أخذت قراري، جهزي حالك لنتزوج. تعيشي بمدينة روسية بآخر الدنيا؟ مولاي حضرتك طلبتني؟ إيه، أنا طلبت شوفك لأحكي معك. أنا رح أتزوج أولغا، بس هي ما بتحبني، ويمكن بآخر فترة صارت تكرهني. بس أنا شايف إنه أبي معه حق، لأنها رح تكون الزوجة المناسبة للسلطان. هي بنت عيلة أرستقراطية وبتفهم وكتير ذكية، وفوق كل هاد مرة حلوة. بس هي ما بتحبني. بس بالزواج مو شرط يكون في حب دائما، لأنه الحب بزعل. ما معي حق؟ أكيد أنت أدرى يا مولاي. ألتان، شو برأيك هن قدروا يطلعوا من تركيا؟ أنت ما فيك ترجع لي إياها؟ بوعدك أني حاول. هلأ أنا بدي رجعها وفهمها إنه أنا ما بقدر كمل حياتي بدونها، وبدي إياها ترجع لي. بعدين كيف بتتجرأ تروح من القصر بدون إذن مني؟ شو ما بتعرف إني أنا بكون السلطان هون، وأنا اللي بقرر مين بيروح من القصر ومين بيضل؟ إذا عن جد حضرتك حابب تشوفها اليوم، اسمح لي روح بسرعة ورجعها. إيه، فيك تروح وترجعها.
لكن انت هي الروسية يلي بدها تصير مرته للسلطان التركي. شي ظريف. ما عندي ملاحظات غير انه بيطلع بعمر ابنك ويمكن اصغر. هالشي منيح، لانه باول فترة لازم حدا كبير يوجهه، لانه يمكن ينفعل ويغلط شي غلطة. الشباب احيانا بيكونوا طايشين ومتهورين كمان، وانتي أرستقراطية ولا شو بتسموها عندكم؟ نبيلة؟ ايه. حلو حلو. مولانا السلطان عرف منيح يختار عروس منيحة لابنه، لهيك لا تخافي، رح تنبسطي بهالمكان. بس لا تواخذيني، نحن ما تعرفنا على بعض منيح. انت خلينا نروح. رح أعمل لك جولة بالقصر. ايه تفضلي. القصر الخاص بالسلطان التركي من طول عمره بيتميز بفخامته، وهنيك بهديك الجهة كان في مسبح ملبس بالذهب والفسيفساء الرومانية وسخانات مي، والجواري كانوا كتير يحبوا يسبحوا فيه. بس من فترة اضطروا إنهم يردموا هذا المسبح بالتراب لأنه بقلبه غرقة أمه الإسكندر. تعالي لورجيكي. هذا الجناح فيه سجن، وبقلبه في زنزانة مخصصة للمحكومين بالإعدام، كتير باردة ورطبة كمان، وفي بقلبها أكياس حجر. بس الغريب بكل هذا الموضوع إنه حتى الفيران والجرادين ما بتسترجي تفوت عليها. هلأ للصراحة المحكومين إعدام ما بيقعدوا فيها كتير، لأنه عنا جلادين شاطرين وبيفهموا بكل أنواع التعذيب، إن كان الخنق ولا الشنق ولا حتى قطع الراس. بعتذر من حضرتك بس أنا ما. أما هون أنا بحاول ما أجي لهالمكان لأنه له ذكرى بالشعب. بهذا المكان مات الدكتور موريسون، كان كتير شاطر، زلمة إنجليزي. كان يحكي لي نكت كتير عن اللوردات الإنجليزي اللي بيعرفهم، بس ما بعرف مين سممه، مثل ما سمموا الدكتور يلي قبله، أبوها لهديك الدكتورة يلي اسمها. طيب هدول مين سممون؟ بدك تعرفي؟ ما قلت لك رح تعجبك القعدة بالقصر؟ بس كوني مطمنة، زوجك واحد آدم وطيب، وبحسه أوقات شوي غبي، بيورط حاله بالمشاكل. من أول ما استلم حكم على شخص واحد بس بالإعدام، وبعد كم يوم تراجع وطالعوا من السجن. مو معقول، أنا حاسة حالي عم أقرأ جحيم دانتي. انتي مو بس حلوة وكمان مثقفة. على فكرة هالشي كتير فاجأني. من زمان كنت ناطرة يجي حدا جديد على هالقصر اقدر احكي معه ونتناقش بهالمواضيع. شو رأيك هلأ نفوت نشوف قاعة العرش؟ هي أكيد ما عندي مشكلة. وهلأ لوين رايحين؟ بدك تهربي؟ من دوني أنا؟ السلطان اسكندر أمرني بأنه رجع أنا. شو؟ هو اللي بعتك؟ بده يشوفني. يلا روحي معناها. خاطرك يا ابني، ما بعرف إذا برجع بشوفك مرة ثانية.
ادخل. مولاي، البنت وصلت. ايه خليها تفوت. ليش تأخرتي لهلأ؟ بعدين كيف بتروحي من القصر بدون ما تخبريني؟ انت بتعرفي انه انا هلأ بقدر زتك بالسجن؟ بعرف. روح انت. أنا سامحيني، ممكن تجاوبيني؟ عن جد انت بطلتي تحبي ألتان؟ بدك تضل غشيم اسكندر؟ كنت فتلت الدنيا أنا وعم دور عليك لو بدي حب حدا غيرك. ما بقى تقولي عن السلطان غشيم. ما رح أقولها، بوعدك. شبك؟ أنا لازم أعترف لك بشغلة، وهالشغلة كتير مهمة. طيب يلا اعترف لي. أنا بدي أتزوج أولغا. هي رغبة بابا وبتوقع إنه هو معه حق. هي أكبر مني بالعمر وذكية ورح تكون زوجة أولى ممتازة. بس أنا بحبك أنتي، وأنا ما رح ألمسها إذا مانك موافقة. جاوبيني، تقبلي تكوني مرتي التانية؟ لحظة بس، أنا ما عم بفهم. شو يعني زوجة أولى وزوجة تانية؟ هي موافقة إنكم تتزوجوا؟ لا، بس رأيها مو مهم. زواجنا رح يكون زواج مصلحة. لكن أنا مثلها مو موافقة. خليهم هلأ ياخدوني على السجن، أنا جاهزة. لا، بس ليش؟ مشان تخلي أولغا تروح. ايه تفضلي. سامحيني يا خانو، أنا اسمي الدكتورة إيما ورح صير دير بالي على صحة حضرتك. أكيد بتشرف بمعرفتك. شو؟ ست أولغا؟ أهلين دكتورة إيما. أنا ما عرفتك بالأول. إيه. طيب ليش هيك واقفة؟ قاعدة ارتاحي. شكراً إلك. عم بيقولوا بكرة عرس حضرتك. ايه أنا بعرف إنه حضرتك مو موافقة تتزوجي اسكندر، صح؟ ايه صح الكلام. هو شاب منيح، بس مشكلته إنه عنيد. إيما، أنت كنتي منيحة معي، في أوثق فيكي ما هيك؟ صح؟ طيب هلأ بتقدري تساعديني؟ ليش أنا شو بقدر ساوي؟ بدي ابعت رسالة ضرورية على روسيا. رسالة على روسيا؟ ايه. لفيودور؟ لا مو إله، لواحد تاني بعرفه. هاد واحد بحبني من كل قلبه. بس ما بعرف. صدقيني هالموضوع كتير مهم.
شبك متفاجئة. هدول من حقنا ولازم نخبيهم لبين ما تكبر بنتنا أولجا. فيك تفهمني شو بدنا فيهم؟ مو انت قلت هالبنت حارسة حدود ومو تركية؟ فهمني شو بدها تعمل بهي الثروة؟ بس هي خلقت تركية، وحسب القوانين التركية هدول المجوهرات من حقها. طيب أنا معك. يعني بدك تقول للزلمة اللي جاب المجوهرات لهون الحقيقة؟ إنه نحن عم نربي بنته لقولي خان؟ بلاقي شي قصة وبخبره. جابوا اللي عندك لأنك أمين وأمنك على الكنز يلي معه. بس أنت كفي بقى أكسانا، هدول أعدائنا وما في أمانة بيناتنا. بعدين نسيتي كيف باعوكي للحرم لي؟ اسمعني شو خلص بقى. وهذا الموضوع ما عاد ينفتح، عم تفهمي؟ روحي على البيت يلا. تفضل. أولغا سيفيليفنا، أنت صرتي حرة. شو يعني؟ يعني أنا ما فيني أتزوج من مرة ما بدها تتزوجني. اسكندر عن جد منيح اللي انت وعيت على حالك. وأنا شكراً إلك. بدي تسامحيني لأني تسرعت. العرباية رح توصلك، أنا جهزت لك كل شيء. شكراً كتير. آنا خدي راحتك وارتاحي. هذا الجناح إلك ليصير العرس. وشو هدول؟ وهدول كمان إلك أنت. مشان شو؟ أنت شو عم تحكي؟ أنا وعدتك من الأول إنك رح تكوني أغنى وأشهر مرة بكل تركيا، ووفيت بوعدي. هدول كتير حلوين، بس أنا لهلأ مو مصدقة، حاسة حالي عم بحلم. إيه، هاد مثل الحلم، بس هدول ناقصين المجوهرات تبع أمي، لأنه أنا ما لقيتن، بس رح قلن يدوروا عليهم فوراً ويعطوك إياهم. مو ضروري، وحتى هدول مو كتير بيهموني. المهم عندي انت. أولغا؟ خير شبك، وين كنتي؟ عند السلطان، وعشوي كان رح يزوجني من اسكندر. ايه، العالم جنوا فجأة. أنا هلأ بس بدي روح على روسيا اليوم إذا فيني، بس رح موت من التعب. ليكي ما تاكلي هم شي، خليكي اليوم ارتاحي ونامي.
شو رأيك تروحي على غرفتي؟ تعي معي، رح أخبرهم يجيبوا لك حليب وعسل، رح يريحك كتير. هلأ شكراً. قولي خان، أهلين يا خانم. الأرستقراطية الروسية قاعدة عندك بالبيت صح؟ ما كان بدي استقبلها. لا مو هيك، أنت المفروض تخليها هون ولأطول وقت ممكن. لازم تضل هالفترة تحت عيوننا. بس أنا سمعت إنه ناوية تطلع من تركيا. توقعت هالشي. نحن لازم نمنعها تسافر بأي طريقة. نحن لازم نساوي شي لحتى نخليها قاعدة هون الفترة الجاية. خليها هون؟ بس مشان شو؟ شو مشان شو؟ رح تكون مفيدة لإلنا. بس فهميني شو بدنا بهالروسية؟ بزماننا لعبت له بعقله لأبي وبسببها وقعنا بكتير مشاكل. خليها ترجع على روسيا. أنت مو ناوي تصير ذكي قولي خان؟ ممكن تفكر ولو لمرة واحدة بحياتك إنك تشوف أبعد من أنفك. إذا خليتها هون هذا الشي رح يخدم مصلحتك أنت. على حد علمي هاي المرة صحتها مو كتير منيحة وما بتقدر تجيب لاسكندر ولد أو وريث للعرش. وهي أنا ما في أسهل من التخلص منها، وساعتها أنت ترجع لتقعد على العرش. فهمت علي؟ شوفي هي ليكي هالعقد عاد لولو. خلوني شوف هالعقد الحلو. هاد شكله بياخد العقد. استني لا تلبسي. ليش؟ الأحسن إنه ما تلبسي هذا العقد لأنه بيجيب المصايب. شو قصته؟ بسبب هالعقد غرقت وماتت أمه الاسكندر. بسبب هذا العقد؟ بس أنا مو حاسسته تقيل. بس قدر يغرقها. أنا شفت هالشي بعيوني. استني شوي، يعني أنت شفتي كيف غرقت أمه الاسكندر؟ إيه، وشفت كمان كيف كانت دينيس خانم عم تحاول تساعدها. احكي لي القصة بالتفصيل. لما بلشت جايانا تغرق بالمي، خانم ركضت لعندها وحاولت ترفع لها راسها لفوق المي، بس هي ما قدرت تساعدها. ليش يعني ما قدرت؟ بسبب العقد. كان عم يشد جايانا لتحت. بعدين راحت الخانم لتجيب حدا يساعدها. غريبة هالقصة، بس يمكن هي ما كانت حابة تنقذها. شو عم تقولي؟ طيب شكراً لكم، فيكن تروحوا. غريبة هالقصة. تفضل فوت. آسفة على الإزعاج يا خانم. شو القصة شيرين؟ اليوم صارت معنا شغلة كتير غريبة وما بقدر خبيها عنك يا خانم. بهالقصر كل يوم بتصير شغلة أغرب من التانية. ما عم يهدوا لا ليل ولا نهار. أنا عروس السيد اسكندر لقيت العقد تبع جايانا وكانت ناوية تلبسه كمان. بعدين حكت قدامي شغلة غريبة ما بعرف كيف معقول تنفهم. شو قالت لك؟ يلا احكي. كانت عم تقول إنه حضرتك اعذريني ما بيطلع من تمي اللي قالته. شو قالت؟ خلصيني. هي شو قالت قدامك؟ يا خانم بدي أسألك، حضرتك حاولتي تساعدي جايانا لما كانت عم تغرق؟
معقول ما ساعدها؟ هي بتكون أمه لابن أخي. بس أنا قالت إنه أنتِ ما كنتي عم تحاولي تساعديها. شو هالحكي الفاضي؟ كيف يعني؟ الواحد بيغرق بسبب عقد؟ حلو وزنه ما تقيل. تفضل. طلبوا مني وصل لك هي الورقة يا خانو. يسلم ايديك. إذا بدك تعرفي الحقيقة بمقتل جايانا، لاقيني على البوابة الخلفية وتعي لحالك. انت عم تدوري على شيء يا خانو؟ بصراحة ايه، بدي روح على البوابة الخلفية. ممكن تخبرني وينها؟ اكيد هي بالجهة الثانية، بس هي مخصصة للخدم. شو بدك فيها انت؟ أنا عندي شغلة هنيك. شكراً لك. ساعدوني ساعدوني. شو عم تعملي؟ شو هذا اللي عم تعمليه؟ اتركها غولي خان. أنا نحن من طول عمرنا بنفهم على بعض. انت كتير بهمك انه هالروسية تصير مرته للسلطان ردي علي وتجيب له وريث للعرش. تأكد ساعتها لا انت ولا بنتك رح تحلموا تحكموا تركيا او تقعدوا على العرش. شو صاير؟ حراس حراس تعالوا بسرعة، غولي خان قتل عنا. روحي بسرعة نادي لإيما وخليها تجي لهون. قدرتي تنفذي حالك؟ حراس غولي خان بيك حاول انه يقتل عروسته للسلطان. يلا خدوه. مين اللي تهجم عليكي؟ دينيس خانم، هي كانت بدها تقتلني. بابا سمعت هي شو عملت؟ دينيس خانم تهجمت على آنا وأنا صرت متأكد إنه هي اللي قتلتها لأمي. بعرف هالحكي، بس هي بتضل أختي. كيف؟ أنت كنت عرفان وساكت؟ سامحني يا ابني. ما عم صدق، بس بكل الأحوال أنا أمرتهم يعدموها بكرة الصبح. ما رح يصير هالشي، أنت ما فيك تعدمها. قلي ليش ما فيني؟ يا حارس، بتروح على غرفتي وبتجيب لي فرشتي. ما فيني ضل قاعدة على هاللوح، ماني متعودة على هالشي.
رشيد باشا، شو؟ بهالسرعة أنت اشتقت لحبيبة قلبك دينيس؟ ما عندي وقت للمزح. انت لهلا ما عرفتي انه قرروا اعدامك الصبح؟ بكرة الصبح؟ وانت من فرحتك جاية بنفسك لحتى تخبرني بهالشي؟ لا، أنا جيت مشان خبرك إني مسامحك بخصوص موضوع موت غايانا، ومسامحك على محاولة قتلي كمان. أنا الحق علي بكل شي صار. بدي تسامحيني. تطلب المسامحة قبل إعدامك إلك، أما أنا ما حدا بيسترجي يلمس شعرة واحدة من راسي. ما فهمت أنت شو بتقصدي؟ من زمان كتير يا رشيد باشا، ما كنت الوحيد يلي حبني، المنجم يلي كان عنا أيضاً بك، بس حظه كان أسوأ من حظك، لأنه أنا ما كنت حاببته. بس هذا المنجم قدم لي خدمة كبيرة ما بنساله إياها بحياتي. في تنبؤات؟ شو قصدك بهالحكي؟ مين يلي قالها؟ ايدن بيك، المنجم اللي كان عنا، بتتذكره؟ مو كتير. بتذكر كان ختياره طويل، بس شو تنبأ؟ إنه أختي إذا بتموت بأي طريقة مو طبيعية المصايب راح تلاحق كل فرد بهالعيلة، وهو زبطت تنبؤاته أكتر من مرة. شو يعني هي بتقدر تعمل اللي بدها إياه بدون ما حدا يحاسبها أو يسألها عن شي؟ أنت يا ابني معتبرها سيئة، صحيح طبعا صعب، بس بالأخير قلبها على كل العيلة والبلد. الفكرة إنها عدوتنا، وعدوة خطيرة كتير كمان، وحدة كذابة ومحتالة. أنا يلي قاهرني إني فهمت هذا الشي متأخر. معناها هي اللي كانت تقعد بالغرفة السرية وتحكي معي على أساس إنها أمي. كله كرمال يقولوا عني مريض ومجنون كمان، وهيك ما فيني طالب بالعرش. وهي كمان اللي قتلتها لأمي. يا بابا، أنت ليش مو حاسس فيني؟ كل مصيبة صارت معنا بالعيلة كانت هي السبب وراها. لا، أنا ماني مصدق كل قصة هالتنبؤات. بجوز معك حق، بس المرحوم أبي ما صدقني، مشان هيك طلب مني أوعده إني حافظ على حياتها وما أسمح لحدا إنه يموتها لدينيس بطريقة مو طبيعية، مع إنه كتار اللي حاولوا يقتلوها بس هي قدرت تخلص منهم يا بالكذب والألاعيب، وكل ما كبرت بالعمر كان قلبها عم يصير أسى، بس أنا ما فيني أعمل هالشي لأنه وعدته. فهمت عليك. أنا رح أحترم الوعد تبعك، بس ما بقى بدي أشوفها مرة تانية بهالقصر. يلا قول، أنا صار فيني أطلع من هون؟ لا، أنت رح تطلعي من هون على المنفى اليوم. شو؟ على المنفى؟ مين بيسترجي؟ هذا الأمر صادر من السلطان اسكندر، وأنت المفروض أنك تغادر القصر فوراً. شو أنت نسيان الوعد يلي وعدته لأبونا؟ أنا ما نسيت شي يا دينيس،
ولساتني محافظ على وعدي. طيب كيف بتقبل يكبوني برات القصر مثل أي شغلة قديمة؟ هيك أنت بتكون عم بتحافظ على وعدك؟ وعدت لأبي إني ما أسمح لأي حدا يحاول ينهي لك حياتك، وهذا اللي رح يصير. حياتك ما فيها شي وما في حدا عم يهددها. أنت بس هلأ بدك تروحي من هون. ماشي، بس قول لابنك هذا المسكين ما يفكر إنه حيقدر يخلص مني ببساطة. ما رح شيله من بالي.